حاجة الحمد لله، حيتاش كمل ال transfert ديالي مزيان بخير وعلى خير، ومشيت لواحد الدوري اللي هو الدوري الفرنسي اللي كيعاون الشباب باش يكونوا في احسن forme. وكنشكر الجمهور المغربي اللي دعمني بزاف، وكنبغي نشكر الدراري ديال l'équipe nationale حيت كاملين دعموني مزيان في ال transfert ديالي. الاجواء دايزه مزيانه في المعسكر ديالنا، وتابعين واحد deux matchs مزيانين اللي هو النيجر وزامبيا، ومع غادي يكون الافتتاح ديال المركب مولاي عبد الله. غادي يكون واحد الاجواء اللي مزيانه بزاف. وكنبغي نقول للجمهور المغربي يحضر بكثافة باش يدعمنا اكثر واكثر باش نضمنوا ال qualification لل coupe du monde. الفوز بكأس الشام الحمد لله ما كان سهل، اللهم لك الحمد. تمكنا باش نتحداو جميع الصعاب اللي دزنا منهم، اللهم لك الحمد. ديال الثمار ديال المجهودات ديالنا. كنا في الطيارة هذيك الوقيته، ما كان ماشي انا اول واحد عرفت الدراري قبل مني. بداو كيعوتوا الدراري، فرحوا ليا، فرحت بزاف بالاستدعاء ديالي، والحمد لله اللهم لك الحمد. كنتمنى نكون عند حسن الظن ديالهم ان شاء الله يا ربي. المغرب كيبقى فيه اجواء خاصة، و surtout ال terrain اللي غيتحل جديد ديال مولاي عبد الله غتكون فيه جماهير غيكونوا بزاف، وغتكون الاجواء اللي زوينة بزاف، وان شاء الله يكون الفوز من الحليف ديالنا ان شاء الله. يجيو يساندونا ان شاء الله وما يكون غير الخير.